السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ شباب، اليوم طالعين نصور فيلم ما اعرف عنوانه عند ابراهيم. ابن المطيرشي. ابن المطيرشي، ابن النجار، ما ينعرف. شباب تابعوني، واليوم ويانا الممثل الجديد صار له ما طالع، مصطفى احمد. الف الف تحية تحية للمشاهدين الكرام كلهم. عاد روح وهنا ناتي، ويانا ناتي كاظم ابو شعفه الصفراء. كنا طلع، شوف راسه، والله راسك كاظم. او تحياتنا لكم. يلا خلوكم وين الكواليس. واحد اثنين كيو. ليش واقعت الكاميرا؟ عبالك. ليش تضحك؟ يلا لا تضحك عباس، انت ظلك ظلك على الملجوع. يلا واحد واحد اثنين كيو. هاي تعال. اجت اتريق يا شباب، كيف تتريق؟ تعال كاظم. لا شباب ما اقدر احكي. تعال احكي. مرة انتفخت وعلي. ايش تقول؟ السلام. احكي تحكي. حسان حسان ابوي ما يحبني مثل ما يحب اخوي العم. لازم اطيح اخوي بمشكلة. حسان ابوي ما يحبني، ابوي يحب اخوي العمى اكثر مني، اكثر مني. لازم اطيح اخوي العمى مشكلة. حلو حلو. يلا واحد، يلا اثنين كيو. حساني ابوي ما يحبني، يحب اخوي العمى اكثر مني. هسه لازم اطيح اخوي بمشكلة كبيرة. لا. ها كبيرة منين جبتها؟ الكبيرة منين جبتها؟ انت بس قل لي. اي كلمة منين؟ شنو؟ انت الكبيرة. صور انت محسوب. شباب اليوم اكلنا خبز وطماطم، بس بطني انتفخت، اعذروني بعد ما اقدر اكل. انا ابوي ما يحبني. لا هي وثاني ليش ابوي ما يحبني؟ بس ما يحب اخوي عباس. بس انا ما اسكت له، لازم اطيحه بمشكلة. حساني ابوي ما يحبني، يحب اخوي العم عباس. لازم اطيح اخوي، مو العم، اخوي عباس. اخوي عباس لازم اطيح ابوي. ابوي لا عباس، لا ابوي. تمام ابوك، مو ابوك هذا. انا اخوي العمي. انا ابوي يحب اخوي العم اكثر مني. ايه. وانا ما اسكت لهم، لازم اطيحه بمشكلة. ايه. يلا واحد. تعال منا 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 منا. انا اقول لك تروح تطب الغرفة. واحد اثنين كيو. تعالوا يلا كاظم. كمل كمل، خليني بس نسوي دقيقة هيك. قلت لك فرش. لا لا مو نادر بالك كاميرا وراك. جيب تعال تعال. هاي التجهيز حاليا، التجهيز تجهيز مال التصوير. هاي الفرشة وال تاخذ دور الاعمى. صور البعير صور. هاي جامس قاعد قوي يمشي. خطيه. يلا عباس كاظم تعال بنعالاتكم هنا وقعد. يلا هسه شنو؟ العمى يا دور. يلا انت اعمى مغمض وتباوع هيك. تعال هيك من عايز. ايش كم قبل؟ كاظم. ها؟ دقيقة 19. ها؟ انت بس اعمى وقعد عدل، قعد عدل، هاي مو قاعدة. انا اخاف من الجربوع. وش علي الجربوع؟ وخر من الباب يسوي. انا مغمض؟ تاخذ علاقتك هسه وتقعد بصف. يعني هسه بس لا تفتح. يلا واحد. اقصر مصطفى، خليك على اليد. شنو؟ تجي تقعد هنا كاظم تقول له ها ابوي الله يساعدك. يلا بس لا تضحك. واحد اثنين cue. ابوي الله يساعدك. هلا ابوي الله يساعدك. ايش البيت طاح عليك؟ او علي جوك. طب هذا يلا خلينا نسمع. هذا عمر. لا هو بعد موسم راح يجمد برد. يموت. ايه ما يمشي. تعبانات عمت عين عليهن. هسه صور قبل لا اصور. اي يلا وشنو هو الشرط؟ لا اي وشنو هو الشرط؟ واحد اثنين cue. شنو هو الشرط؟ اعطيني مجال بس اقول cue. لا اله الا الله. انا من لك ما لك مجال لك. يلا واحد اثنين cue. وشنو هو الشرط؟ بوس ليش هيك شنو يا مصطفى؟ اجتنا الانفلونزا والليل ما نام. على صوتك على صوتك. شنو هو الشرط؟ شنو هو الشرط؟ قل له. شنو هو الشرط؟ واحد اثنين cue. شنو هو الشرط؟ يا بطيني مجال اقول. خربت. يلا واحد واحد اثنين cue. هو شنو هو الشرط؟ دفان ثاني دشداش. منين جبت هذا؟ منين جبت؟ من البابا. لقيته برد. بس اليوم تجوفت شيء. بس لا تشمر كاظم مو بجدوده. انا ترى بعرها ما اقصر. كاظم تدري شو تقول له؟ نروح نبوق مزرعة مصطفى. نروح نبوق من مزرعة مصطفى ونجي للبيت بسكوت ما حد يشوفنا. يلا واحد اثنين cue. نبوق من مزرعة مصطفى نجي للبيت بسكوت. عاش الدور. يلا تعال. يلا عيسى تعال. مشهدي انت نايم جوا. هو مشهد مصيفي. اي هو هاي. يلا طب انت نايم عيسى. شيلوا هاي العلاقه بعد شيلوها. اي انا عاش الدور لو مصوري كمان افلام. اخ يوجع عيسى. في اوس هذا. في اوس البطل. يلا يلا راح انام. يلا كاظم تعال. اوقف اوقف. واحد غير خيالي يروح. اثنين cue. شنو هالشيء؟ شنو هالشيء؟ تعال تعال عوفن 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 هيك. تعال تعال يلا تعال اشتغل هنا عوفن. ها؟ ثواني. ها جمال ابراهيم. شو اسوي؟ فين الحدي؟ شو اسوي؟ شو اسوي؟ تنقل بيه بهاي الصفحه. ولا هنا شباب تنتهي الكواليس، وان شاء الله انتظرونا بكواليس ثانيه. لا تنسون تشتركون بالقناه. هاي من اخلاقك الطيبه تحكي وياي هيك طبعا. ها شباب يلا bye bye شباب، الكواليس الثانيه ان شاء الله نلتقيكم. bye.